السلام عليكم خوتي خواتاتي، صباح عليكم، كلشي بخير. يعني الامور كما كتشوفوا مع الفنان الاخ اللي كنقدروا ونحترموه، خويا عزيز اللي جا من الديار الاوروبيه، اللي كنتمناو خويا عزيز هذا نهار كبير اللي شفناك. بارك الله فيك اسيدي. اللي تلاقينا بالاختتام ديال المهرجان الغيواني في مراكش. نهار كبير هذا اخي. oui، استاذ عزيز، شنو ظهر لك في المجموعة اللي déjà تلاقينا وهضرنا في par WhatsApp؟ نعم. شنو رايك تاهي، زعما نبقاو شادين هذا الطريق ولا لا؟ بالعكس، الساحة الفنية محتاجه الناس مثلكم اللي يمكن مستقبلا يحملوا هذا المشعل هذا، لان كنشوفوه بدا كيطفى. كنفضلوا ان يكونوا اشخاص محبين لهذا الفن هذا ويحاولوا ما امكن انه يعطيوه واحد الدفعة جديده، وخصوصا باش تكون حله جديده. نعم، تمام، بحله جديدة شبابية وطاقة قويه، ولكن في نظري انا الاصل هو اللي الانسان ما خصوش يخرج عليه. voilà. يعني داك الشيء القديم اللي تشبتوا به، وفي نفس الوقت نخرجوا منه شي حاجة اللي هي كتساير هذا العصر هذا. إيه استاذ عزيز. نعم. كما كنا تذاكرنا وكل فرحتي واحد إيه، الكلمة قلتي غتكون معنا في الفرقة ان شاء الله في شي مقطع ديال سواء الالبوم اللي نديرو جديد او لا اللقطة اللي هي ديال ان شاء الله. على الرسول. وحنا هذا فرح. شرف لي. الله يحفظك باز. هذا شرف انا لي. ما كنكذبش عليكم. والله قسما بالله، ونهار اللي كنقول انا ماشي هي الشبيه ديال العربي باطمو، ولكن كنقول خوه الكبير، يعني عزيز كنقولوا حنا ماشي عزيز، حنا كنقولوا باطمه، عزيز باطمه. حنا كنا خوت. الله يحفظك. وفوق ذلك المدرسة الغيوانيه علمتنا حنا خاوه، حنا احباب. حنا جيران يا بني انسان. انسان. voilà. نعم سيدي. خويا عزيز، oui. الانسانية هي فوق كل شيء اللي كتجعلنا اخوان، سواء اخوان باطمه او اخوان كمغاربه، كمسلمين، كعرب. الحمد لله. الحمد لله أخي. المهم انا فرحان اليوم تلاقيت معاك. جزاك الله خير. واللقاء زوين وصدفه زوينه، واخا ما قلتيش غتجي. والله سيدي. تا ولينا كنجيو الطيارة هبطت هنا. بزز بزز بزز. هذا نهار كبير هذا، كنتمنى ان شاء الله نتلاقاو. خرج الاتساع من الضيق voilà. باش نلحقوا ولو غير بلاتي با عزيز، با عزيز، ما تقولش يا تكون ما تكونش هي عاوتاني من le 20 le 24 ديال عمر السيد، مهرجان ديال الطائرة. ان شاء ديال الله. لا، نهار لا حي نكون. محمد. لا نكون. الله يحفظك. نعم. هذا هذيك هو احسن حاجه، نتلاقى عاوتاني. كتصور النهار اللي غادي ندخل المغرب، اول حاجة غادي نعمل غندخل للدار ندوش وغنشد الطريق voilà. لمراكش، ولكن شي ظروف عائلية هي voilà. اللي جعلتني. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. حاجة مكتابه لك، مكتابه لك. ولكن قلت على الاقل نحضر غير نهار الاختتام داكشي اللي ونحيي كاين. الرحيم مع الاصدقاء ونتلاقاو. وراه درتيها زوينة اخويا الحباب عزيز. بحال وجهك. الله يبارك فيك، درتيها زوينه، خصوصا ديال زوينه، باش نشوفك عاوتاني المهرجان ديال الدار البيضاء. ان شاء الله. ديال عمر السيد، هذيك احلى حاجة. نوعدك. الله يحفظك. هذا وعد. ومرحبا بك. ولكن اذا بقينا بالروح. الا كتب لنا الله، ما عرفنا شكون الضامن، حتى حنا نكونوا اليوم ناعسين غدا الميتين. صافي، هذا امولا نوبه. لان العمر هو اللي ما كنقدروش نضمنوه. ايه، الضامن الله سبحانه وتعالى، الله، ولكن امين خويا عزيز. أما الساعة ان شاء الله مبارك. اذا بقينا بالروح فضروري. ضروري. مرة اخرى، وكتعرف بالنسبة للمهرجان فهو عرس غيواني. فاي مهتم بهذا الميدان هذا فكيتمنى انه يحضر بحال هذه اللقاءات هذه. ان شاء الله خويا عزيز، لقاء زوين هذا، ومرحبا بك سعد، مرحبا، ونتمنى لك ان شاء الله شكراً. احسن. نتمنى يتعاود. ونتمنى نبقاو ديما نتلاقاو ان شاء الله، حتى من هذا المهرجان نتلاقاو ان شاء ان الله. شاء الله. ساعة مباركة با عزيز، نهار كبير هذا اللي شفناك. شكراً. جزاك الله. الله يحفظك. الله يلاقينا في سعادة وخير. امين. والله يجعل ايامنا كلها افراح ومسرات. امين. وشوفوا، راه قلت لكم انا غلطت في نهار كنقول لكم خو العربي الله يرحمه، ها هو با عزيز. بحال ما يقول كل يلا انتم تحكموا، حنا بني انسان. حنا بني انسان. الله يحفظك، ساعة مباركة. بارك الله. شكرا للجمهور اللي كيشاهدنا، bye bye ليك. مع السلامه.